كده زي ما انتم شايفين اصبح لينا اكسس على كل المحتويات الخاصة بالباك على موقع جيت هاب بدون ادنى مشكلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الصلاة والسلام على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في اتم الصحة واتم الحال يا رب العالمين. ودايما عشان متعودين مننا على كل جديد وحصر على قناتنا على اليوتيوب، جايين النهاردة بطريقة حصرية وجديدة ان شاء الله تعالى للحصول على الباكج الخاصة بموقع جيت هاب للمطورين او الطلاب. طبعا طريقتنا النهارده ان شاء الله تعالى هتكون عن طريق ايميل جامعي مقبول بنسبة 100% وفي خلال دقيقة واحدة فقط. اتمنى منك ان انت تتابع معايا الحلقة كاملة وما تتخطاش اي دقيقة علشان تستفاد من الحلقة كاملة. ولكن يا عزيزي المشاهد، اتمنى منك طبعا قبل بداية الفيديو تدعمني بالضغط على زر السبسكرايب او زر الاشتراك، الزر الاحمر الاسفل الفيديو، وتفعل زر الاشعارات عشان يجيلك احدث الفيديوهات الجديدة اللي هتنزل على القناة ان شاء الله تعالى. طيب نبدأ حلقتنا دلوقتي سريعا يا شباب. حلقتنا النهارده ان شاء الله تعالى هتكون عن طريق الجامعة دي، وان شاء الله تعالى كل اللينكات اللي هنستخدمها في حلقتنا النهارده هتلاقوها في الديسكريبشن اسفل الفيديو في قناتنا على التليجرام او على الويب سايت الخاص بينا. تاني حاجة هتلاقي اللينك الخاص بموقع فيك ادرس جنريتور، وده مهم جدا جدا، وركز معايا في الخطوات الجاية لان فيها بعض الحاجات لازم تحتفظ بيها اثناء تطبيق الطريقة. هنرجع لموقع الجامعة ونبدأ نشوف الخطوات اللي بعد كده هتبقى عاملة ازاي. اول خطوة هنضغط على Apply Now، وهنا الخطوة دي مهمة جدا علشان نبدأ نقدم ونملى الابليكيشن الخاص بالحصول على الايميل الجامعي الخاص بينا. فنضغط هنا على Submit the New Student Information Form، نضغط هنا عشان نملى الفورم الخاص بالمعلومات اللي هنبدأ نتحصل من خلالها على الايميل الجامعي. طيب اشمعنى الايميل الجامعي ده يا عم كريم؟ ما في ايميلات جامعية كتير جدا جدا ممكن نتحصل عليها. لا، الايميل الجامعي ده بالاخص يا شباب ايميل مقبول بنسبة 100% في موقع جيت هاب. فكل اللي عليك بعد ما يفتح معاك الصفحة دي هتضغط على نو، بعد كده مباشرة هيظهر ليك ان انت تحل كود كابتشا، فتضغط على I am not a robot، بعد كده تحل كود الكابتشا بسهوله جدا وتضغط على فيريفاي. بعد كده طبعا هيفتح لك هنا الفورم اللي انت هتبدا تملاه بطريقه سهله جدا، مش محتاجه اي صعوبه نهائيا. كل اللي حضرتك هتعمله ان هنا هيطلب منك تاريخ الميلاد. في معلومات هقول لك ان انت يجب عليك ان انت تحتفظ بيها لحد ما يوصل لك الايميل الجامعي، علشان هتحتاجها بعد كده اثناء اعداد السيت اب الخاص بالاكونت او الايميل الجامعي بتاعك. فمبدئيا هتحط هنا تاريخ الميلاد الخاص بيك ويجب عليك ان انت تحفظه جدا، زائد هنا طبعا الفيرست نيم واللاست نيم. فهتبدا تحط الاسم الاول، ممكن تجيبه من موقع فيك نيم جنريتور. فكل اللي سيادتك هتعمله ان انت تحط الفيرست نيم واللاست نيم، وهنا هتختار الفئه بتاعتك ذكر ام انثى. بعد ما تختار الفئه الخاصه بيك على طول هيطلب منك هنا الفون نمبر. عادي جدا هترجع لموقع فيك نيم جنريتور وتنسخ اي فون نمبر من هنا كوبي، بعد كده ترجع للفورم مره ثانيه وتضع هنا الفون نمبر الخاص بيك وتعلم على كلمه موبايل. هيطلب منك هنا الايميل ادرس الخاص بيك، بعد كده تاكد الايميل ادرس الخاص بيك. يجب هنا ان انت تستعمل ايميل حقيقي. بعد كده هترجع للخطوه الثالثه، هيطلب منك هنا طبعا العنوان الخاص بيك، الادرس. هترجع لموقع فيك نيم جنريتور وتنسخ الادرس بتاعك وتبدا تملى المعلومات بدون ادنى مشاكل. ترجع للسيتي مره ثانيه وبعد كده البوستال كود، وترجع للعاصمه الخاصه بيك وتملى كافه المعلومات هنا بدون ادنى مشاكل. انا طبعا مش هملى المعلومات دي لان كده كده انا مسجل في الموقع قبل كده، وهقول لكم بعد كده الخطوات اللي جايه هتبقى عامله ازاي. كل اللي عليك هتيجي في الخطوه رقم 4 هنا هيقول لك ان انت طبعا تابع لاي مدينه خاصه بالولايات المتحده، فتضغط هنا على اول خيار. بعد كده هيطلب منك حاجه هنا اسمها سوشيال سيكيورتي نمبر. هتجيبه ازاي؟ هتجيبه من الموقع الخاص ب فيك ادرس جنريتور. هتلاقي هنا في حاجه اسمها سوشيال سيكيورتي نمبر، هتاخد الرقم ده كوبي بالظبط كده وتفتح اي نوت باد بالشكل ده وتبدا تمسح الفواصل دي وتبدا تاخده هنا كوبي مره تانية، وبعد كده تضعه هنا بيست في الموقع بدون ادنى مشاكل. مهم جدا جدا ان السوشيال نمبر ده يكون من ضمن الحاجات اللي انت هتبدا تحتفظ بيها، لان هتحتاجه بعد كده اثناء اعداد الايميل الجامعي الخاص بيك. هتيجي هنا مباشره على الخيار ده وهتبدا تختار اول خيار. هتختار من هنا وايت، بعد كده تختار من هنا وايت، بعد كده تيجي هنا على الحالة العسكرية بتاعتك، هتيجي تختار من هنا
وتختار الخيار رقم 4. بعد كده تختار اول خيار من هنا. هيطلب منك هنا طبعا تاريخ التخرج اللي انت اتخرجت منه، فمثلا على سبيل المثال هبدأ اقول له مثلا شهر 10 يوم مثلا 9 عام 2020. بعد كده مباشرة طبعا هنيجي هنا نختار اول خيار. بعد كده يا شباب هنيجي هنا نضغط على علامة السيرش دي، هيفتح معانا مباشرة قائمة زي ما انتم شايفين. نختار اي جامعة احنا عايزينها، مثلا على سبيل المثال انا هختار الجامعة دي. بعد كده مباشرة اضغط على الخيار ده واضغط على تاني اختيار، ونيجي على الخيار ده مباشرة نبدأ نختار فول تايم. نيجي ننزل تحت نعلم على اول خيار بالشكل ده ونضغط على علامة السيرش دي مجددا، وبعد كده نختار مثلا اي خيار فيه مثلا على سبيل المثال ده. بعد كده نيجي على الخيار ده مرة تانية ونختار مثلا على سبيل المثال اول خيار. بعد كده نعلم هنا علامة صح وهنا علامة صح، ونختار هنا اول خيار ونضغط هنا على اول علامه زي ما انتم شايفين بالشكل ده، نعلم على البوكس ده. بعد كده طبعا هيطلب منك ان انت تحط التوقيع بتاعك. ممكن تجيب اليوزر نيم عادي جدا كوبي كده بالشكل ده، وتبدا تضعه في الفورم ده بدون ادنى مشكله، وتضغط على سبميت. بمجرد ما تضغط على سبميت مباشره هيقول لك شكرا على تسجيلك في الجامعه الخاصه بينا، انتظر من يوم لحد 3 ايام هيتم الرد عليك، وهيتم ارسال ليك كود خاص بمعرف الطلاب. فانت هيبقى ليك كود تعريفي خاص بيك هتبدا تستخدمه، وهنبدا بعد كده ان احنا نعمل له اعداد للاكونت الخاص بينا. فاول رساله هتظهر لك هي الرساله دي بعد ما تسجل مباشره. زي ما قلت لكم دي الرساله العاديه جدا، هيقول لك انتظرنا في حوالي 3 ايام لحد ما يتم الرد عليك. في خلال ساعه ليوم بالكامل هيتم الرد عليك برسالة تانية فيها معرف الطلاب الخاص بيك. والرسالة يا شباب هتكون كالآتي، هتكون طبعا فيها اسمك زي ما انت شايف بالشكل ده، وبعد كده الستودنت اي دي، وده الاي دي اللي هنبدا نعمل منه اعداد مهم جدا جدا، بجانب طبعا السوشيال نمبر اللي انت بدات تحتفظ بيه، وبجانب ايضا ان انت تحفظ تاريخ الميلاد اللي انت ادخلته اثناء التسجيل في الجامعه. نيجي دلوقتي للاعداد يا شباب. كل اللي عليك طبعا هنا معانا تاريخ الميلاد الخاص بينا، ومعانا السوشيال نمبر، هنا طبعا معانا الاسم والمعرف الخاص بالطلاب، هنا الباسورد. الباسورد ده هيتم اعداده ازاي؟ تلقائيا الباسورد ده بيتم تكوينه كالاتي، ان انت بتعمل العلامه دي، بعد كده حرف دبليو كابيتال، بعد كده بتجيب اخر 4 ارقام من السوشيال نمبر بالشكل ده. بعد كده مباشرة بتبدأ تكتب التاريخ الخاص بالشهر بتاع تاريخ ميلادك، أنا شهر 9. بعد كده يوم تاريخ ميلادك اللي أنت وضعته طبعا أثناء التسجيل. كده قدرنا نكون الباسورد الافتراضي اللي احنا هنبدأ نسجل بيه دخول مؤقتا للإيميل الجامعي الخاص بينا. هنرجع دلوقتي على موقع الجامعة الخاصة بينا، وبعد كده ندخل دلوقتي على اي ستورم اللي هي العلامة اللي فوق دي يا شباب، تضغط عليها بالشكل ده هيوجهك مباشرة على الصفحة دي، وهنشوف دلوقتي ازاي هنبدأ نعمل اعداد للاكونت بتاعنا. هتضغط على ساين ان، بعد كده تضغط على نيو يوزر، بعد كده مباشرة طبعا هيطالبك بشوية المعلومات اللي انا قلت لكم احتفظوا بيها. فهنبدأ هنا نجيب معرف الطلاب الخاص بينا بالشكل ده اللي هو ده يا شباب كوبي، ونبدأ نضعه هنا. هيبدأ هنا يطالبنا بالسوشيال سيكيورتي اللي هو الخاص بينا، مهم جدا ان انت تكون محتفظ بيه برضو. بعد كده تاريخ الميلاد. بعد ما مليت كامل المعلومات بتاعتي هبدأ أعلم على الخيار ده واضغط على الكلمة دي. مباشرة دلوقتي بيقول لي إن في مشكلة، إيه هي؟ إن البيانات بتاعتي مش مطابقة. فهرجع وأبدأ أراجع البيانات الخاصة بيا. إيه هي اللي مش مطابق؟ تاريخ الميلاد. فلازم مهم جدا جدا ان انت تحتفظ بالمعلومات اللي انا قلت لك عليها دي، علشان هتحتاجها طبعا في الاعدادات الخاصه بالاكونت الجامعي الخاص بيك. بعد ما صححت المعلومات الخاصه بيا هضغط على الخيار مره تانية. بعد كده مباشره زي ما انتم شايفين قال لي تمام كده مفيش ادنى مشكله، تقدر دلوقتي ان انت تعمل تسجيل دخول، وبعد كده تقدر تغير الباسورد بتاعك مفيش ادنى مشاكل. هناخد هنا المعرف الخاص بالطلاب او الستودنت اي دي بتاعنا، وبعد كده الباسورد طبعا الافتراضي الخاص بينا اللي احنا انشأناه، وبعد كده نضعه هنا بيست ونضغط على ساين ان. بعد ما نعمل ساين ان مباشرة هيقول لي هنا برضو ان في مشكلة. هرجع مرة تانية هلاقي ان المشكلة في الباسورد هنا في اليوم بتاع تاريخ الميلاد، فهنخليه 15 ونبدأ هنا نعمل كوبي
ونبدا نضع هنا الباسورد واليوزر اي دي الخاص بينا نبدا نضعه من اول وجديد، وبعد كده نضغط على ساين ان. بعد كده مباشره هيقول لك هنا ان انت لازم تعمل تشينج للباسورد بتاعك، فهتضغط هنا هيطلبك ان انت تحط شويه معلومات، فهتملى كل المعلومات دي باي حاجه عشوائيه عادي جدا بدون ادنى مشاكل. بعد ما مليت المعلومات دي كلها اضغط على سيف. بعد كده مباشره هيقول لي هنا وافق على الشروط واملى المعلومات دي اللي هو الباسورد الحالي، وبعد كده تضع الباسورد الجديد، وبعد كده تاكد الباسورد الجديد الخاص بيك. بعد ما مليت المعلومات الخاصه بيا مباشره الباسورد الحالي وكلمه المرور الجديده واكدت كلمه المرور، اضغط على تشينج باسورد بالشكل ده، وابدا مباشره هنا هيظهر لي ان الباسورد اتغير بنجاح بدون ادنى مشاكل. هنضغط على يس. بعد كده مباشره هنبدا نيجي للخطوه التاليه وهي الحصول على الايميل الجامعي. نضغط على البروفايل. بعد كده مباشره هيوجهنا على البيج دي، هنضغط على كونتاكت ديتيلز بالشكل ده، وبعد كده هيجيب لنا هنا الايميل الجامعي الخاص بينا. هنبدا ناخد كده الايميل الجامعي كوبي بالشكل ده، ونبدا هنا نضعه بالشكل ده كده يا شباب، ونروح على موقع الاوتلوك. بعد ما رحنا على الاوتلوك مباشره هيطلب مننا هنا طبعا ان احنا نسجل الدخول، فهنضع الايميل الجامعي الخاص بينا بالشكل ده بيست، ونضغط على نيكست. بعد ما تضغط على نيكست مباشره هيطلب منك الباسورد، فكل اللي سيادتك هتعمله ان انت هتاخد الباسورد القديم برده مره ثانيه كوبي بالشكل ده، وتبدا تضعه هنا بيست، وتضغط على ساين ان. بعد كده مباشرة برضو هيطلب منك ان انت تضع هنا كلمة المرور الحالية اللي هي الباسورد القديم، وتعمل برضو كلمة سر جديدة لايميل الاوتلوك او الايميل الجامعي الخاص بيك اللي انت هتبدأ تسجل بيه على موقع الاوتلوك. بعد ما مليت المعلومات مباشرة كل اللي حضرتك هتعمله ان انت تضغط على ساين ان، وبالشكل ده يا شباب هتنتظر بضع لحظات عشان يبدأ يسجل الدخول معاك مباشرة على الاكونت بدون ادنى مشكلة. كل اللي حضرتك هتعمله ان انت هتضغط على نيكست. بعد كده مباشرة هيطلب منك هنا بعض الحاجات اللي انت هتعمل فيها اعداد للاكونت، زي ان انت لازم تعمل وسيلة امان خاصة بالاكونت بتاعك. فممكن ان انت تختار ما بين الثلاث وسائل دول، اما ان انت تربطه برقم هاتف او تربطه بايميل تاني احتياطي، او تعمل وسيلة امان خاصة باسئلة امان تقدر ترد عليها في حالة استرجاع حسابك او زيادة امان للاكونت بتاعك. دلوقتي انا اخترت اعداد من خلال الاكونت وربطت اكونت احتياطي، وبعد كده هضغط على فينيش بالشكل ده. خلاص كده يا شباب تم اعداد الاكونت بتاعك بنجاح. تضغط على يس، وبكده مبروك عليك حصلت على اكونت جامعي صالح معاك تقدر تسجل بيه في اي موقع انت محتاجه، وبكده انتهينا من اعدادات الاكونت الجامعي. نيجي دلوقتي للحصول على النسخة الخاصة بالمبرمجين او الخاصة بالطلاب على موقع جيت هاب. فكل اللي ساعتك هتخش على اللينك ده ان شاء الله تعالى هتلاقيني سايبه لك في الديسكربشن اسفل الفيديو، وبعد كده مباشرة هيفتح معاك الواجهة دي. تضغط على ساين اب فور ستودنت بالشكل ده، وبعد كده تختار من هنا ان انت طالب، تضغط على جيت ستودنت. بعد كده هيطلب منك تسجيل دخول، هتعمل كريات ان اكونت جديد بالايميل الجامعي الخاص بيك بالشكل ده. نبدا ننسخ هنا الايميل الجامعي الخاص بينا ونبدا نسجل بيه في موقع جيت هاب بدون ادنى مشاكل. طيب دلوقتي انا مليت المعلومات الخاصه بيها على جيت هاب عادي زي ما انتم شايفين كده. انت بالظبط برضو هتملى المعلومات الخاصه بيك، هتحل هنا كود الكابتشا. بعد كده مباشره هنضغط على كريات اكونت. بعد كده مباشره هيحولك على البيج دي، وهيطلب منك هنا كود مكون من حوالي 6 ارقام. في كل اللي حضرتك هتعمله ان انت تحصل على الكود من الايميل الجامعي بالشكل ده كده كوبي، تبدا تضعه هنا بيست وتضغط على انتر. مباشرة دلوقتي هيبدأ يوجهك للصفحة اللي بعد كده، وهنشوف هنبدأ نتعامل ازاي. لو حولك على الصفحة الخاصة بموقع جيت هاب تلقائيا زي ما حولني كده بالظبط، كل اللي حضرتك هتعمله ان انت تخش على اللينك مرة تانية وتقول له يس اي ام ا ستودنت. تمام كده. بعد كده مباشرة هيطلب منك هنا طبعا ان انت تحط الايميل الجامعي. طبعا هو اختاره هنا تلقائي، عمل قدامه طبعا علامة صح. كل اللي حضرتك هتعمله ان انت تكتب هنا اي سبب عادي جدا وتضغط على كونتينيو. بعد كده هيطلب منك هنا ان انت تستنى يوم. لا، انت حضرتك مش هتستنى يوم، في اقل من دقيقة هيتم قبول حسابك على موقع جيت هاب، او في اقل من ثانية حرفيا يعني. فهنروح على الصفحة الرئيسية بالشكل ده، وهنبدأ نضغط هنا على اكسبلورر مور اوفرز، وبعد كده هننزل شويه لتحت كده زي ما انتم شايفين اصبح لينا اكسس على
كل المحتويات الخاصة بالباك على موقع جيت هاب بدون ادنى مشكلة. تقدر تستخدمها وتقدر تتحصل على اي عرض انت عايزه بدون ادنى مشكلة. بس كده يا شباب، دي كانت حلقتنا النهارده. اتمنى يا رب تكونوا استفدتوا. لو استفدت فعلا ما تنساش ان انت تضغط على زر السبسكرايب او زر الاشتراك، الزر الاحمر الاسفل الفيديو. ما تنساش تعمل لايك، ولو اي استفسار او اي تعليق سيبه في التعليقات تحت، وان شاء الله تعالى هرد عليك في اقرب وقت. اشوفكم في امان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.